أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فأصابها إعصار فيه نار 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 فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت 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 فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك هم وقود النار. وأولئك هم وقود النار. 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 وأولئك هم وقود النار. وأولئك هم وقود النار. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق، ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. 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 ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا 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 كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها
بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض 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 وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها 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 إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق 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 عذاب الحريق عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد واستفتحوا وخاب كل جبار وخاب كل جبار وخاب كل جبار وخاب كل جبار عنيد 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 من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ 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 وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين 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 شهاب مبين شهاب مبين وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه يشوي الوجوه يشوي الوجوه يشوي الوجوه يشوي الوجوه يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس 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 شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه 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 ثم لننسفنه في اليم نسفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا لنحرقنه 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 ثم لننسفنه في اليم نسفا لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم حين لا يكفون عن وجوههم النار لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون قالوا حرقوه قالوا حرقوه قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم قالوا حرقوه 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 قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم قالوا حرقوه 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 قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم حصب جهنم حصب جهنم حصب جهنم أنتم لها واردون أنتم لها واردون ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي له في الدنيا خزي له في الدنيا خزي له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق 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 عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق عذاب الحريق ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق هذان خصمان اختصموا في ربهم هذان خصمان هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار قطعت لهم ثياب من نار ثياب من نار ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم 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 يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم والجلود يصهر به ما في بطونهم
يصهر به ما في بطونهم يصهر به ما في بطونهم يصهر به يصهر به يصهر به يصهر به يصهر به يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق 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 ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار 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 وهم فيها كالحون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار فكبت وجوههم في النار فكبت وجوههم في النار فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون هل تجزون إلا ما كنتم تعملون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه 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 أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه أو حرقوه أو حرقوه أو حرقوه اقتلوه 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 أو حرقوه أو حرقوه أو حرقوه أو حرقوه يوم تقلب وجوههم في النار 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 تقلب وجوههم في النار تقلب وجوههم في النار تقلب وجوههم في النار يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا والذين كفروا لهم نار جهنم لهم نار جهنم لهم نار جهنم لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها ولا يخفف عنهم من عذابها ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها وهم يصطرخون فيها وهم يصطرخون فيها وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا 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 فالزاجرات زجرا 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 فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 وحفظا من
كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب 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 دحورا ولهم عذاب واصب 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 إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب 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 فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل لهم من فوقهم ظلل من النار ظلل من النار ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار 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 وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار أنهم أصحاب النار أنهم أصحاب النار أنهم أصحاب النار في الحميم ثم في النار يسجرون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم في النار يسجرون ثم في النار يسجرون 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 إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن شجرة الزقوم طعام الأثيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كالمهل يغلي في البطون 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 كغلي الحميم يغلي في البطون كغلي الحميم كغلي الحميم كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم فقطع أمعاءهم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى إذا هوى إذا هوى والنجم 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 إذا هوى يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر يوم يسحبون في النار على وجوههم يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر ذوقوا مس سقر
سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق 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 بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ إن كل نفس لما عليها حافظ فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية وما أدراك ما هي نار حامية كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة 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 التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة
في عمد ممددة